Alors, bonjour tout le monde. باش نكمل لكم دونك في الفيديو هذيا la deuxième partie qui concerne les effets de commerce. حكينا مرة الأخرى وقلنا اللي الكمبيالات دونك وقت تاخذهم لونتربريز من عند الكليون متاعها فما 4 utilisations possibles ولا 3 utilisations possibles. يا اما قلنا الكمبيال نستناو حتى يجي وقت الخلاص متاعو ونمشيو نعملو لونكاسمون ديريكت auprès de notre client، والا نهزو الكمبيال متاعنا للبنكة قبل نهارين ولا 3 أيام بالدات متاع ليشيونس، والبنكة هي تقوم بالانكاسمون، وبيان سور en contrepartie البنكة باش تاخذ علينا des commissions qui sont soumises à la TVA. لا troisième possibilité انه الكمبيال هذاك قبل الوقت متاعو قبل ليشيونس نمشيو نبيعوه للبنكة، البنكة دونك باش تعطينا الفلوس قبل الوقت وهي تقعد تستنى حتى يجي وقت ليشيونس وتمشي تخلص من عند الكليون. Alors dans ce cas قلنا قولش عليها البنكة سلفتنا فلوس. Et donc c'est pour ça que la banque, l'agence bancaire باش تاخذ علينا à part les commissions باش تاخذ علينا les commissions sont soumises à la TVA je rappelle. Donc باش تاخذ الكوميسيون اللي هما soumises à la TVA وتزيد elle va prélever aussi les intérêts اللي احنا on va les enregistrer chez nous en tant qu'entreprise comme étant des charges financières. La dernière possibilité زادة قلنا اللي ثم la possibilité انه l'entreprise الكمبيال هذاك تمشي تقضي بيه من عند un fournisseur وهذيك l'opération تسمى l'endossement de l'effet de commerce. باهي alors باش نشوفوا توا une application. Donc l'application موجودة عندكم هي déjà في الcours, donc je vais l'expliquer. Donc قولك لهنا soit une entreprise qui reçoit le 20 septembre une lettre de change acceptée par le client X. La valeur nominale متاعها 5,700 والéchéance متاعها le 30 octobre. باهي alors شوفوا لهنا بربي ركزوا مليح. donc لهنا يقول لك رانا l'opération اللي صارت le 20 septembre juste راهو الكليون قبل باش يصحح لنا على كمبيال، راهو ما فماش opération de vente. لهنا l'opération de vente راهي صارت قبل واحنا ديجا الكليون نسالوه فلوس، واليوم وقت اللي هو صحح لنا على الكمبيال ولينا في بلاصة نسالوه برك ولينا نسالوه ماخذين عليه كمبيال، يعني نسالوه مازلنا توجور ثم لا كريونس elle existe toujours. داكورد ولا باهي وقت اللي يعطيك اوبيراسيون كيما هكا هاني باش نمشي للكوريكسيون. دونك ديما regardez عندك لهنا لو كونت كليون il va être soldé. اش معناتها soldé؟ خاطر هو وقت اللي انا بعت له السيد هذايا السلعه قيدت فوند دو مارشانديز في الكريدي وكليون في الديبي على اساس اني نسالو فلوس. توا شنو باش نعمل؟ انا مازلت نسالو فلوس اما نسالهم له وفما معاهم كمبيال. هذاك علاش لو كونت كليون il sera remplacé par le compte client effet à recevoir. يعني c'est juste la façon de la créance والا comment la créance elle est matérialisée هذاك اللي تبدل في بلاصة نسالو برك وليت نسالو ومعاها كمبيال. هذاك علاش انا je vais solder le compte client et je vais débiter ولا عوضته par le compte client effet à recevoir. داكوردو باهي دونك وقت اللي انا كيما العادة قلناها احنا قبل قلنا وقت اللي لو كونت كليون effet à recevoir محطوط في الديبي ça veut dire فما كمبيالة دخلت للانتربريز. داكوغ دونك لو 29 ان كي نرجع دونك للي دوني شنو نلقى le 29 ان une lettre de change a été acceptée par le client. هو جست صحح على الكمبيال. دونك وقت اللي صحح على الكمبيال باش نلقاو دونك اللي كليون effet à recevoir هاكا دخل للديبي وعوضنا لو كونت كليون. تري بيان باهي الوغ توا ديما باش نخرجوا من البوان دو ديبار هذايا اللي انا عندي كمبيال توا في مكتوبي اش باش نعمل بيه. عندي بروميير هيبوتيز شنو نجم نعمل بيه، دوزيام هيبوتيز وتروزيام هيبوتيز اللي هي مربوطه بالدوزيام انفان. باهي الوغ دونك بروميير هيبوتيز شنو باش نعمل؟ قالك لو 27 10 نحي ساعه هذا. الوغ لو 27 10 ليفي اي remis à l'encaissement. شوفوا الدات هذيا لو 27 10 alors que هو l'échéance متاع الكمبيال هي لو 30 10 يعني 3 ايام قبل ما يجي وقت والا حلول الاجل.
مشيت هزيت الكمبيال للانكاسمون. اش معناتها هزيتو الكمبيال للانكاسمون؟ يعني في عوض نمشي انا للسيد الله اعلم عليه وين يسكن، في صفاقس ولا في قفصه ولا في قابس وانا في بنزرت، باش نمشي نهز الكمبيال نتاعي للبنكه ونقول له بربي انت جيب لي فلوسي من عند السيد. باهي. دونك لو 27 10 لا دخلت فلوس لا حتى شيء، جوست هزيت الكمبيال للبنكه. لو بروميير 11 تو شوفوا لو بروميير 11 يعني نهار بعد ما جاء حلول الأجل. شعاونت البنكة؟ بعثت لي افي إشعار وقالت لي راهو سيي راني دخلت لك فلوسك. اش باش تاخذ عليا البنكة؟ باش تاخذ عليا كوميسيون ان دينار تي في ا 19%. هاي كيفاش باش نقيدها لوبيراسيون هذيا تو؟ هايك مو قلنا احنا ديما هذا سي لو بوين دو ديبار اللي انا عندي كمبيال في مكتوبي. اش باش نعملو الكمبيال هذايا لو 27 10 باش نهزو للبنكة باش تعمل لي لونكيسمون. دونك الكمبيال باش يخرج من الشركة، هذاك علاش حطيناه في الكريدي. باش عوضناه اللي الكمبيال ولا اسمه افي ا لونكيسمون، يعني الكمبيال ماشي للونكيسمون. داكوغ؟ قبضناش فلوس احنا توا، مازلنا ما قبضنا حتى شيء. دونك لو 27 10 الحاجة الوحيدة اللي عملتها انه لو كونت كليون افي ا ريسيفوار خرج من الشركة الكمبيال. وين مشى للونكاسمون. مازلت ما قبضت شيء. وقتاش جاوبتني توا البنكة؟ جاوبتني لو 1 نوفمبر بعد ما صار حلول الأجل باش ينجم هو أصلا البنكة، باش نجم البنكة تاخذ الفلوس من عند الكليون يلزم يجي ليشيونس سيء. باهي. شعملت البنكة لو بروميير 11 بعثت لي وقالت لي سيي فلوسك دخلوا. انا الشركة كي يدخلوا لي فلوس للكونت بانك شنعمل؟ جو ديبيت لا بانك هكا ولا هاكا لو كونت بانك جو لي ديبيتي. ولي في ا لونكيسمون جو لي سولدي. يعني لو كونت اللي ماشي للكمبيال سامحوني اللي ماشي للونكيسمون إلي انكيسي سايي تمت عملية لونكيسمون. باهي. الوغ توا نرجع انا للمونطون نتاع الكمبيال. المونطون بتاع الكمبيال اللي يحكي عليه في لي دوني هما 5,700,000. داكوغ ولا؟ باهي. الوغ هال 5,700,000 هذوكم بطبيعتهم هاكم الكمبيال 5,700 مشى للونكيسمون 5,700 سولدينا ما عادش ماشي للونكيسمون خاطر خلصنا في فلوسنا. داكوردو باقي 5,700. دونك 5,700 اللي هي سي لا فالور نومينال قيمة الكمبيال. باهي. توا شوفوا قداش باش نقبض في الكونت متاعي في الكونت بانك. باش نقبض ان مونطون 5,600 اللي هو اقل من 5,700. علاش؟ على خاطر البنك باش تنحي دينار اللي هو الكوميسيون متاعها و190 فرنك اللي هما 19% متاع الدينار. داكوغ؟ وين نحطوهم توا احنا كي باش نخلصوهم هذوما للبنك؟ قلنا ديما حاجة اسمها فلوس باش نعطيها للبنك وهي ماهيش انتيغي، راهي ديما تتحط في سيرفيس بانكير اي اسيميلي. دونك دينار هذاك سي اون شارج، احنا شركة خلصناه وخسرناه وباش ينقصنا من المرابح متاع الشركة. التي في ا بيان سور سي اون تي في ا ديدكتيبل. دونك 190 فرانك اون برانسيب نخلصوهم ومن بعد كي نبيع انا حاجات باش نسترجع فلوسي. داكوغ؟ دونك هذه ليبوتيز الاولانيه. جيسبر كو فوز افي كومبري. دونك نعاود لو كليون اي في ا ريسيفوار كمبيال مازال عندي، خرج الكمبيال من الشركه جو كريديت كليون اي في ا ريسيفوار ونقول وين مشى للونكيسمون جو ديبيت اي في ا لونكيسمون. عملت لي البنكة لونكيسمون جو سولد افي ا لونكيسمون. النتيجة النهائية شنو في الاخر بالكل؟ اللي انا فلوسي دخلوا للكونت. ما همش كاملين سي فغي داكوغ، ما انا نخسر 190 فرنك خير من اللي انا نقعد نمشي لصفاقس ولا نمشي لقفصة ولا نمشي لبيجة باش نعمل لونكيسمون نتاع الكمبيال نتاعي. سي بون؟ فوالا. دونك سا سي لا بروميير هيبوتيز. توا دوزيام هيبوتيز. شنو صار في الدوزيام هيبوتيز؟ Alors, في deuxième hypothèse, قالك l'effet le 29. L'effet est remis à l'escompte. Alors, مادام ولد فيها effet à l'escompte شمعناتها؟ يعني باش نبيعوه الكمبيال. مادام باش نبيعو الكمبيال يعني en principe المدة تبدا بعيدة على الدات متاع الخلاص، الدات متاع l'échéance. نذكركم الدات متاع l'échéance هي le 30/10 30 أكتوبر. Le 20 سبتمبر وقتها انا هزيت الكمبيال باش نبيعو. سي لوجيك. ما نحبش نقعد نستنى انا من لو 20 سبتمبر حتى ل 30 اكتوبر. ما نحبش نقعد نستنى. هذاك علاش انا باش نهز نبيعو للبنكة ناخذ الفلوس قبل الوقت. باهي. تري بيان. الوغ قال لك لو 29 لي في الي ريمي على ليسكونت. وقت دونك هزيناه للبنكة ما مازلنا ما بعناهش حتى توافق البنكة. الوغ لو 23 9
réception d'un avis de crédit bancaire. البنكة وافقت بعثت لي اش قالت لي؟ قالت لي راني باش نشريه الكمبيال، اما راني باش نحي تو دانتيغي 8%، باش ناخو كوميسيون 4000، داكوغ، و TVA 19%. هذيك لا TVA نذكركم راهي سي جوست بور لا كوميسيون، راهم لانتيغي ما فيهمش كوميسيون، لانتيغي كي يبداو متاع البنك. باهي، الوغ شنعمل دونك؟ ديما نذكركم راني انا باش نرجع، هاكا حطيت لكم لهنا ايبوتيز نيميرو 2، دوزيام ايبوتيز، ديما نرجع للوبيراسيون دو باز اللي هو الكمبيال راهو في مكتوبي تو. الوغ الكمبيال في مكتوب هاكا كليون اي في ريسيفوار، توا باش يخرج الكمبيال كيما قبيله، هاكا حطيته في الكريدي، اما وين ماشي المره هذيا؟ ماشي لليسكونت، دونك سي ان افي ا ليسكونت، يعني لهنا لا قبضت فلوس لا حتى شيء، جوست هزيت الكمبيال للبنكه باش نبيعهولها، داكوغ. باهي، تري بيان. الوغ وقتاش جاوبتني البنكة جاوبتني لو 23، قالت لي سي بون باش ناخذوا الكمبيال. الوغ خذيت من عندي الكمبيال، دونك شنو يصير؟ ليفي ا ليسكونت il sera soldé، ليفي اللي ماشي للبيوع اتباع سايي. لا كونتر بارتي تو شنو باش يصير؟ الوغ لو كونت بانك نتاعي il va être débité خاطر انا باش نقبض الفلوس، داكوردو ولا؟ نرجع لي فالور تو الكمبيال هو قيمته 5,700,000، قداش قبضنا كان 5,644. علاش؟ على خاطر دابور خذينا الفلوس قبل الوقت، دونك البنكة باش تاخذ من عندي لي زانتيغي بالنسبة لينا في الشركة يتسماو لي شارج فينانسيير، باش تاخذ عليا كوميسيون، دونك سيرفيس بانكير اسيميلي اللي سوميز على TVA، دونك ايتا TCA ديدكتيبل، داكوغ. الوغ بالنسبة للي كالكول ساهلين ياسر، دونك الكوميسيون هذيك فيكس 4000 والتي في نتاعها 760 فرانك، يقعد توا جوست الكالكول نتاع لي شارج فينانسيير. دونك لي شارج فينانسيير كيفاش اون لي كالكول قلنا؟ دونك ها هما لي شارج فينانسيير. دونك الوغ اون برانسيب باش ناخذ قيمة الكمبيال 5700، دونك نضربها فوا لو تو 8% تقعد 8 كيف ما هي. لو نومبر دو جور تحسبو دونك من نهار اللي هزيت الكمبيال للبنكة، مش من نهار اللي وافقتني، من نهار اللي هزيت الكمبيال للبنكة حتى لنهار ليشيانس، ونقصوا نهار، داكوغ. دونك هذاك وين جاونا 40 يوم، دونك احسبوا انتم من لو 20 سبتمبر حتى لو 30 اكتوبر، احسبوا قداش تلقاو من نهار، داكوغ. يطلعوا لي زانتيغي 50 دينار فاصل 670. باهي، دونك فينالمون هاك 50 دينار نتاع الانتيغي ولا 4000 نتاع الكوميسيون و 760 هذوكم يتسماو لي زاجيو. قداش قبضنا؟ دونك احنا قبضنا 5,700,000 موان لي زاجيو، داكوغ. باهي، دونك البنكة فينالمون ماهيش باش تعطيني 5,700، دونك باش نقبض انا اقل. تري بيان. علي نرجع توا للhypothèse الاخرانيه. Donc l'hypothèse 1 قلنا on a remis les faits à l'encaissement، l'hypothèse 2 on a remis les faits à l'escompte، l'hypothèse 3 قال لك les faits escomptés selon l'hypothèse 2 est retourné impayé le 30/10. يعني l'hypothèse 3 راهي مربوطه بالhypothèse 2، يعني بعد ما انا بعت الكمبيال باش يرجع لي ماهوش خالص من عند الكليون، يعني يا مول بانك اللي شريته الكمبيال ولا نهار اللي مشيت للسيد وقت الخلاص السيد قالها ما عنديش، دونك رجع الكمبيال امبayé. Alors l'effet escompté selon l'hypothèse 2 est retourné impayé le 30/10. La banque facture 2 dinars de frais d'impayé TVA 19%. L'effet est renouvelé. اش معناتها l'effet est renouvelé؟ معناتها كيف رجع الكمبيال impayé وانا مشيت حكيت مع الكليون قال لي باهي جدد لي كمبيال واحد اخر، بدل لي لي كونديسيون زيدني في الوقت، داكوغ. دونك بدلت له الكمبيال، لي في il est renouvelé، ولي فخي دامبيي اللي خذتهم عليا البنكة سون بريز ان شارج قال لك بار لونتربريز، الشركة هي باش تتقبل بهم، داكوغ. باهي، الوغ دونك نرجع لها لا تخوازيام ايبوتيز هذيا. دونك حاجة لازمكم تعرفوها ساعة، انه كل ما يقولك راهو الكمبيال تباع للبنكة اسكونتي ومن بعد رجع امبيي، اعرف راهي البنكة لاجونس بانكير باش ترجع تنحيلك الفلوس من الكونت متاعك. دونك احنا كشركة لو كونت بانك متاعنا il sera crédité، ça veut dire فما فلوس باش يخرجوا لنا من الكونت.
داكوردو. قداش باش تنحي لي البنكة مالغري لي هي راهي شاريته الكمبيال وعطاتني اقل من حقه هكا ولا؟ مالغري لي هي عطاتني اقل من حقه وقت اللي شريته. تخرجوا لهنا قداش قبضنا 5 ملايين و644 هكا ولا؟ وقت اللي يرجع الكمبيال امبيي المونطون اللي باش تعاود تسترجعوا البنكة هو باش يكون 5 ملايين و702.38. منين جاي المونطون هذايا؟ ثم 5 ملايين و700 اللي هو قيمة الكمبيال، وفما 2000 فرنك اللي هما لي فخي دامبيي، وثما 380 فرنك اللي هما التي في اي نتاع الكوميسيون اللي خداتها البنك اللي هما لي فخي دامبيي. داكوردو. دونك البنك لاجونس بانكير باش تنحي لي من الكونت بانك نتاعي 5702.38. راهي البنك هي الكليون ما تعرفوش، هي راهي خدات من عندي انا الكمبيال. دونك كي يرجع هو ماهوش خالص راهي تعاود تدور لي لينا على الكونت نتاعي، تعاود تسترجع فلوسها من الكونت نتاعي. شو معناتها تسترجع فلوسها من الكونت نتاعي؟ يعني انا اون طونك شريكه فما فلوس باش يخرجوا من الكونت اي دونك جو كريديت لو كونت بانك. هاكاش نحات لي 5 ملايين و702 فاصل. باهي انا توا ذوكم مش نحطهم. الوغ نرجع للديبي متاعي باش نرجع نقول راهو ثم 5 ملايين و700 هذوكم باش نرجع نسالهم للكليون، اما باش نجدد له كمبيال واحد اخر هذاك علاش اسمه كليون افي ا ريسيفوار. ل 2000 فرنك اللي هي الكوميسيون نتاع الفخي دامبيي سيرفيس بانكير اي اسيميلي سي اون شارج، و التي في سي اون تي في ديدكتيبل. داكوغ. alors لو كان توا جا الكليون هو اللي il va prendre en charge les frais d'impayés تو نلقاو كلهم يتحطوا الكل في كليون افي ا ريسيفوار، ما نلقاوش سيرفيس بانكير وما نلقاوش التي في على خاطر الكليون هو اللي باش يتقبل بهم. D'accord? Voilà, j'espère que vous avez compris.